السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا المشاهدين والمشاهدات الكرام، مرحبا المتتبع المتتبعات الأعزاء. فيديو جديد، موديل جديد، أرجو أن تكونوا في الصحة جيدة إن شاء الله. هذا قفطان، قفطان بزواقة ملبت بالحجر والعقيق، شي حاجة زوينة، خدم بالضفير، 3 ضفير طوق كلفي، شي حاجة رائعة، عامر مزيانة. زواقة في الجناب. هذا افتح القدام، افتحي في الجناب. الدار فيه زواقة ما بين الكتافين، زواقة ديال الدار. وهنا في الجناب عاوتاني عندو الزواقة نازلة بحال هكا، هبطت حتى لتحت، وحدة من القدام وحدة من اللور. تمام، وصلكم زواقة كبيرة، وهنا كاينة زواقة صغيرة، كاينة مضمة ديال هادي، مضمة، هادي مضمة ديالها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرجو أن تدعمونا باللايك والاشتراك في القناة، دعما للصانع التقليدي المغربي ودعما للصناعة التقليدية المغربية، وشكرا لكم.